السلام عليكم، شلونكم خواتي؟ الله يحفظكم. اليوم عندنا تعرفون هاي الشطة اللي سويتها، الشطة الحارة سويتها بقناتي. الله يحفظكم، خليت عليها صلصة البيتزا، هم خليت عليها صلصة البيتزا. شوفوها، شوفوها، خليت عليها صلصة البيتزا وخليت عليها شوية كمون وخليت عليها خل. هي لازم بس الصلصة الحارة، الصلصة الحارة، بس أنا خليت عليها شوية، خففت حرارتها يعني شوية أخذت من عندها، بس خليت عليها صلصة البيتزا أكثر، وهي تعرفون بيها زيت. خليت عليها خاشوقتين خل، تعرفون هذا. وهذا خبز اللبناني سويته مثلثات. شوفوا خواتي، هاي بالمطاعم السورية شايفين انتو يطوها ويا الدجاج الشوي، بس صلصة الحارة ويشونها، شايفينها انتو. زين خواتي، واشوفكم النتيجة. تتذكرون يعني يمكن او ما اعرف، يعني اكثر الناس شايفين هاي الاكلة موجودة بالمطاعم السورية. الله يحفظكم. تعالوا شوفوا النوبة، خلي هذه طاوة اللي قلت لكم عليها التيفال، اخلي الاربع قطع هسه واشويهن على النار. شوفوا خواتي واشوفكم النتيجة. شوف خواتي، اسوي اربع قطع، اربع قطع واشويهم. هذه اليوم سحورنا، هذا السحور طبعا على المشتهى حسب اللي ياكلون، اكو نصهم ما ياكلون، تعرفون اولادنا. واشوفكم. شوف خواتي، النار خليتها وسط حتى لا يكسب عندنا يصير يابس. انتو شايفينه بالمطاعم السورية ويا الدجاج ينطونه. شوفوا هاي الصلصة مالته، شوفوا بنات. بس أنا إضافة من عندي خليت صلصة البيتزا شوي نخفف الحرارة، إضافات من عندي، وأشوفكم النتيجة مالتها. شوفوا خواتي ما شاء الله شلون جاي يحمص. شوفوا لو تشمون الريحة بنات خواتي، لو تشمون الريحة شقد طيبة. الله يحفظكم. شوفوا راح نكمله كله. الله يحفظكم. هاي يسموها تعلولة، تعتومة. الله يحفظكم، أو سحور أو جواعية احنا نسميها. سهمكم العافية.